عن شخص متخيل في وعينا سأرى عليا عن تمام ملامحي. عن شخص متخيل في وعينا سأرى عليا عن تمام ملامحي، عن تمام ملامحي، وأراه أكبر وأراه أكبر من رغائب من رأى شيء بمقياس إليه وراجح. ما لا يحد من الصفات أراه حيدر للصفات يكون أكبر مانح. ما لا يحد من الصفات أراه حيدر للصفات يكون أكبر مانح. ويقال متفق عليه حضوره الطغيان بين محبه والكاشح، أو نوره لما يضيء لنير هو ذاته كان المنير لكالح، أو نوره لما يضيء لنير هو ذاته كان المنير لكالح والناس فيه. فصورة البدر المحاق بوجهة عن معتم أو شابح أو وجهة فيها يكون البدر من إطلالة بالضوء وجه مفاتح. أيا علي، أيا علي غويت فيك غواية أرضى بها والكل غير مصالح. أيا علي غويت فيك غواية أرضى بها والكل غير مصالح. وغويت حد الفقر والجوع الذي أحيا به ولقد نسيت مصالحي. وغويت فيك كأنهم بعد الغوى لما رأوني قيل أكبر صالحي. وغويت حد قبلت أني سادر ومشاكس في القوم تل نصائحي من كان مرتفعا علي حيث أرباب النصائح قاع غل طافح. من سورة الدخان لما استولدت جبل الغبار من السوداد لافح، وأنا أشكل ما علي حسب مقدرتي وتخييلي كطير جانح. رب الجنوح ولست رب خطيئة، رب الجنوح ولست رب خطيئة، خطأ اختناق القاع دون القادح. خطئي بأني عطره لا حده، خطئي بأني عطره لا حده عن نافح يخشى سيف منافح. والآن لا خطأ لدي إذا به أغلو وأركب كل سرج سارحي. الآن أرفض شكل قاعي ما غدا سجنا إلي وفيه قيد الرازح. وعلي من تدوير أفلاك السماء هو مائزي نجما بفلك سابحي بهواء أعتنق الحدود جميعها لا غفلة في الحب باسم الصافح. رسمت حيدر أو حدودي باسمه عند اعتناق فقاره من مازحي. فرأيت ألا مزح في حب الوصي هو الوضوح وهو الطموح ومثل مولانا قتيل الغائلات أتت بشكل مطامح. وهو الطموح ومثل مولانا قتيل الغائلات أتت بشكل مطامح. ومطامحي إسقاط تلك الغائلات ونفيها عن نفي سرب النازح ليعيش توصيف الجمال بلا خدوش أو بقايا مغرز من جارح. أنا لا أسامح في الوصي، أنا لا أسامح في الوصي ومثلها فالضد في الكرار ليس مسامح.
أنا لا أسامح في الوصي ومثلها، الضد في الكرار ليس مسامحي، وأنا أعرف أنه المحظور عندي أن يمس ولو بحسن المدايح ما دون حيدر ربما حسن جميل وهو عندي من عظيم قبائحي، ما دام لم يعرفه إلا المصطفى والله أغلق عنه شر الشارحي. وأقول وصف دون مدحك حسنه في الله تناحي، وأقول وصف دون مدحك حسنه في الله تناهي، المدح فعل فضائحي في الله تناهي، أنت أعجز عاجز حتى التخيل فيك صنع مكابحي، فاختر عليك قدر فهمك ما عليك، كمخسر في الفهم عشك الرابح، فاختر عليك قدر فهمك ما عليك، كمخسر في الفهم عشك الرابح.